والإخوان، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفي الحقيقة الإخوان، الحمد لله الأب ديالي مات في 2000، الحمد لله وما شافش هذا المنكر. الحمد لله الأب ديالي مسكين مات في 2000 وما شافش هذه المصيبة الكحلة. إيه هي المرأة المترجلة، وما بقينا نعرفوهم واش رجال ولا عيالات. وعاوتاني والعكس صحيح بعد الرجال. والله العظيم الإخوان حتى كنبقى كنسول شي صاحبي حدايا كنقول له هذاك واش خيتي ولا خيي، وتلفوا علينا الوراق يا الإخوان، ومصيبة والله العظيم. باش يكون في العلم الأخ الرجل الصالح والمرأة الصالحة بأن النبي صلى الله عليه وسلم هادشي راه ما يتغيرش. رسول الله قال لعن الله يعني المرأة المترجلة، المرأة اللي كتضرب التراوزيز، اللي كتضربي التراوزيز. سمعيني، الا كنتي كتضربي التراوزيز راه ماشي كلامي هذا، راه ماشي كلام ديال الفيسبوك، هذا كلام ديال النبي. رسول الله قال بأنك ملعونة من قبل الله عز وجل، ونطلبوا الله السلامة والعافية. منكر رب العالمين عباد الله كيقولوا في سورة الأحزاب وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة. دابا هذوك يصليو، ها قولوا لي دابا هذوك يقيمنا الصلاة، هذوك يأتيو الزكاة، هذوك يطيعوا الله والرسول. يا ربي السلام، يا ربي يا ربي لا تواخذنا، يا ربي لا تواخذنا. والنبي رسول الله صلى الله عليه وسلم كيقول في الحديث اللي رواه إمام مسلم، كيقول لا يدخلنا الجنة في حق هؤلاء. والله العظيم كنتكلم معك، ايوا قلب على دينك. النبي قال في حق هادو لا يدخلنا الجنة ولا يجدنا ريحها، وإن ريحها لا يوجد من مسيرة كذا وكذا. والحديث عند إمام مسلم، يعني الحديث اللي قال فيه سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم صنفان من أهل النار لم أرهما. رسول الله صلى الله عليه وسلم مات وما شافش هذه المصيبة هذه، ما شافش هذه الصورة هذه، ما شافش هذا العجب، هذه الغرائب هادو. قال لم أرهما، يعني قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس، ياك هادو من أهل النار. والصنف الثاني رسول الله قال ونساء كاسيات عاريات مميلات مائلات رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة. النتيجة هاد الناس الخلاص ديالهم الجزاء ديالهم، رسول الله قال لك لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها. والغريب في ذلك بأن ريحها يوجد من مسيرة كذا وكذا. والحديث عند إمام مسلم. جمعوا راسكم أيا بنات قرن العشرين. أجي جيبينا هنايا نجيبوا الإيكو. أيا بنات قرن العشرين حاولوا تخرجوا مستورين. أيا بنات قرن العشرين حاولوا تخرجوا مستورين. الله يهديكم، الله يتوب عليكم، كونوا تحبوا جنات النعيم. كتقول الفتن في هذا الزمان، يا ربي سلم سلم سلم، النساء ديالنا منهم كل شي عريان. أيا بنات آخر الزمان القليل منكم اللي كيخرج مستور وبالمحافظة وبالشرف، ونطلبوا الله تعالى السلامة والعافية. أتوبنا يا بنات الدنيا فانية، توبنا يا نساء جهنم راها حامية حامية حامية. ربك يقول وعز قوله وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون. أتوبوا قبل ما تبقى لا توبة لا والو، قبل ما يخشيوك في القبر. المرأة ديالنا راه عندها مكانة في الدين. المرأة ديالنا ملي كنبغيو ندفنوها ماشي كيجي من الولا ويدفنها، هي ميتة. الإسلام ديالنا شرف المرأة وهي ميتة، ممنوع تحط يدك عليها وهي ميتة أبدا. شكون كيخشيها في القبر ديالها؟ خوها، باها، عمها، المحارم ديالها. وكيديروا لها واحد ليزار، وخا هي يعني ملفه في هذاك الكفن، ومع ذلك ما تشوف والو. كيجبدوها من المحمل ديالها ومغطيين. كنطلقوا واحد ليزار باش الاجانب ما يشوفوش. وحده حنا شي وحده قال لك ما نعاود لكم اخوتي هذه والاخوان، سمعوا سمعوا، نحكي لكم هذه، سمعوا. قال لك هذه واحد خيتي ماتت ب deux pièces، ب deux pièces. كتعرفوا شنو deux pièces؟ بلا ما نبقى نشرح لكم. ماتت في البحر، مشات كتعوم في البحر وداها البحر وماتت. والمصيبة كانت كتعوم ب deux pièces. هذا البحر ديال المسلمين، وحده مسلمة كانت كتعوم ب deux pièces، وملي ماتت وخرجت بحال الجيفه بقاو كيغوتوا الناس، كيقولوا ستروها ستروها، غطيوها غطيوها، وهي ما غطاتش راسها ملي كانت فيها الروح، ملي كانت حيه حتى ماتت. الله دفع ربي قال لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وراه جهنم كتعرف، ويوم يقول لجهنم هل امتلأت، شحال تقول هي؟ تقول هل من مزيد. وراه الكلام د ربي وكلام د النبي، لا شك في هذا الكلام هذا. السلام عليكم، هذه نصيحة بحرقة من محب لكم، ونطلب الله تعالى يرزقنا وإياكم النصح في الله، حيث رب العالمين أمرنا في القرآن وقال وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم قال في الحديث الدين النصيحة. مصيبة والله إلا مصيبة، المرأة كتخرج تتفرج في الكرة في التلفازة في القهاوي، مصيبة مصيبة. أنا هاد الشيء كيجيني غريب. متابعي قناة أبو حفص حيلي، لا تنسى دعم المقطع بلايك، ولا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات ليصلك الجديد. دمتم أحرار، والسلام عليكم ورحمة الله.